وفين. المهم قبل ما نبداو هذا الفيديو غادي نقول لاختي بسمه من اكادير dédicace ليك. وشو بلا ما يجي شي واحد يقول لي لا حنا عشرانك وما كديرش لا dédicace. وصافي اصاحبي انا كنتلاقى ديما معاكم وكمامركم حفظتهم يا صاحبي، صافي ما غنديرش لكم dédicace. خلينا نغيروا هادشي شويه، فهموني. تمشي تسخر الحانوت يغتصب لك مراتك. وكيشبه واحد صاحبي، والله حتى كيشبه واحد الدري كنعرفو. عرفتي هاد المشاش الا كان عندك شي مش كيشبه هذا ما تثقش فيه، النصيحة ديالي ما تثقش فيه، سير اخو ربطو ولا دير شي حاجة مسوقره. دير الشارع خاينه لعبه 100 درهم شو كدير زهره معاه. وهذا مقاطع على الدنيا والدين وحق الرب. شنو هو الراي ديالك في التصاحب؟ انا شوهوا راسهم وشوهوا السمعة ديالتهم، ولاو يدخلوا مخزونين ويخرجوا مخزونين ولاو الرب اخي. انا ما مصاحب، عمرني غنتصاحب، ما خويا تصاحب ما كيدخلش لي انا راسي صافي. حيد تفهم ليا كلشي الا كيفاش هاد ختنا عندها 15 عام. دابا هاد ختنا كاملة عندها 15 عام، وانا فاش كانت عندي 15 عام كنت باقي كنلعب البي الطرومبيه وداك الشيء. ولا لا بدون قوة تفكير. رمضان وبنادم شحفان وما قاد على الهضرة. واحد خوتنا الله. نسولك، بينما كنت اتجول في انحاء المنزل كانت الوالدة تبعي تسيق، فزلقت وكانت الثلاجة مفتوحة، ثم زلقت ثم جيت على الثلاجة ثم الأكل نزل لي التفاح والبنان وكل شيء والحليب والصدر الحليب وباقي في فمي. هل يحق لي أن أكمل صيامي؟ سبحان الله أخويا لا إله إلا الله. أي واحد ما صامش في رمضان ما كان راجل صافي، ما تقولش لي لا كدا ما صمتيش ماشي راجل. هادشي للدريات والدراري. كتقلق دغيا صاحبي الضحك. لا ولا what the fuck كي دار لي فاش كنا كنقراو عن بعد. جزاك الله خيرا يا استاذ. هذا الفيديو قديم شي شوية ولكن باقي كيهربوا لي بالرجل. أستاذ سأحط الهاتف إنه سيعمر اللغة العربية كتاكل العصا في صمت. قليل اللي غادي يفهمها. فطور الابتدائي فطور في الإعدادي. والله ما فهمت بالرب. المهم فهمونا في الكومونتيرات. عشت وانا نشوف عزاوه كيضحكوا على راسهم. انا في شكال كنكون كنفكر بحال هكا، فهمتي؟ كنكون باغي نعس حتى كنولي نفكر. دابا حنا ملي كيقول لنا شي واحد هو الملط ما كنتعصبوا ما كنتقلقوا، ولكن العزاوه فاش كتقول لي هو العزي ما فهمتش اخو كيتقلق وكيبدا فشكال هاد اللعيبة هادي. خصنا نلقاو ليها شي حل. فاش غتسمع غدا رمضان وكتنوض دوش؟ جوجو جوجو الله يعين خماس جابوك. شو التربية فاطمة؟ اكبر غلط تقدر ديرو هو هذا يا اخي. نهار رمضان تمشي تدوش، سير اخويا لا اله الا الله وصافي. سير شو نعطيك plan مقود قبل رمضان بسيمانه ياك، سير دوش. الاستاذ انتبهوا راه كاين فخ في الفرد عندكم طيحوا فيه. انا يا استاذ راه ماشي هكا نطيحوا، راه كنتلاحوا سمكة. كيقول لك انتبهوا راه كاين، وانت راه كنقول لك كنتلاحوا حنا سمكة. حرقوا. جيب الماء جيب الماء. طرف قاتل على وجهه. الماء الماء الماء. طرطقات لي الدراري على وجهه يا صاحبي. ودابا راه الدراري هذا تكون مشات ليه شي عين ولا، وحق الرب. وركز ركز مزيان شتيها. واو اخويا، اللي عنده شي خبار على الدري يقولها لينا. قولوا ربي يوفقك، يقول لك وين كتبها. واه دابا كنضحك على هادو وانا نيت منهم وحق الرب. اي حاجة تقولها لي غنكتبها في الفرض، تقول لي احمد الصفريوي نكتبها في الفرض، واللي عطيتيني نكتبوني. المهم هي الهدف ديالنا هو تعمر ديك الورقة وصافي. طاشرون ما نعرف علاش الخدمة معطلة البناية. داك الضحك ديال البناية والتشتات. والله الا يا اخي كنت خدمت ديك الساعة ماشي بناية، شو خلاتها لشي story time ياك ونعاودها لكم والهربه. المهم اللي ما عارفش هاد اختنا هادي راه كلشي عارفه، كنعرفوها اكثر من والدينا واقيلا. لا انتيا ويلي انتيا نيت انتيا نيت. واشنو 50 درهم مسلكه. ما يا خليفة فاش تجي للمغرب 50 درهم مسلكه. واه والله الا تشتات. OK هالو موتو. هذا فاش كتشري التليفون عند دوك العزاوه كتشري ب 400 ريال كتلقاه فيه iPhone Android صافي وكلشي كتلقاه فيه. واحد خونا شرى تليفون عند العزاوه شعل هو يلقى فيه Windows. ودابا كيفاش تلقى فيه؟ صيفطو لدارهم بلا راس. دار لي يا اخي اعاده التشغيل. كنقول لك كويزينه خاصة ببنات القصيرات طاقي شي 160. طاقي شي واحد كتعرفو ولا شي وحده قصيرة طاقة في هذا الفيديو هذا، قول لها سيري لهاد اللقطة بالضبط. نعرف دوك اللي كيشريو بحال هاد الكلاب هادو، واش ناقصكم في الدماغ؟ شنو ناقصكم في داك الراس يا خويا كتشريو بحال هاد الكلاب هادو؟ ما كيحمي، ما كيضحك، ما كيطاكي عليك، ما كيعس والو. الدور الوحيد ديالو في الحياة هادي هو كيخرق صافي. حلفت يقتل دوك 7 الرواح اللي عنده. لا وهي ايه خويا تضرب في داك السلك، هو رجع تاني. اش اخويا علاش؟ والله انت حالف يقتل دوك 7 الرواح اللي عنده. المهم الاخوان كنت كنمونطي وانا نتفكر بلي ما درتش ديك الاخر ديال الفيديو، وهاني جيت نديرو دابا. المهم الا وصلتي حتى لهاد الدقيقة غادي دير like abonner وما تنساش تبارطاجي الفيديو مع اي واحد كتعرفو. يلا peace صافي صاحبي، قلنا لك peace. يلا خرج.